الشعيبيه. قالت قويتي ليا الماكله. واه، حطيتي لي بزاف، كنت شبعانه، بقيت ندخل. درت ال collage البنات وال purée ديال البطاطا. معيلقه معيلقه، وقلت لها راه الخبز امي. Lascia. وانا دايرة ال purée ديال البطاطا وبغيت تزيدي الخبز. Lascia. Fammi sentire. Che non Andate a scuola. No. بغيت تاكلي adesso ال purée la بالخبز. Muss lernen, ich hab الشعيبيه تتسول جوليا، قالت لها شكون اللي ضربك اليوم؟ شكون اللي ضربك اليوم في النادي، في المدرسه؟ أنهار. انهار. هذا كاكا. لا، ما بقاش ضربك. ماماك غتقول لماما، قول لها ما بقاش تضربها. واحد البنت من الصومال حاقره عليها. هذا. مزيان. صوماليه. راه صحيحه، راه تخرق فادي. لا، صحيحه، راك عندها 8 سنين وبحرا تقرا في التحضيري، ما دخلوهاش بكري لحقاش ما تعرفش تهضر اللغه. ايوا راه حاقر عليها، راه ضربتها جوج مرات. وهذا راه parisienne، راه تقرضها. راه تقردها. تتقرقفك. يا واش تقولي لي عاود ضربها؟ ما تبقيش تحرشي، انا بنتي ما نبغيش تضارب. شتي غادية ولنا هذيك. لا، ما تحرشيش امي، تبقى تضارب. حنا ما حرشناهاش، عصولناها. هادشي بغات تحطي علينا باطله حنا. صباح الجديد اللذيذ، ولكن للاسف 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 هاد السبرديله ثقيله، من الكرتونه ثقيله، وفعلا ثقيله. هذه البنات ثاني مرة تنتزرف مع هاد بالمان، تيعجبوني السبرديلات عندهم هما وبالانسياغا، ولكن للاسف عرفتو ثقيلة ثقيله، تتبان في ال site واعرة ولكن ثقيلة وكبيره مهرقمه. غادي نرجعها. بصحة العومه الشعيبيه، عما جاك الله. ايوا صافي اختي. عما عطاك الله تلبسي عندنا قفيطين اليوم. ايوا صافي، نتوما خرجتو، قلت راه ديتي ولدك، قلت راه نضربها بواحد العومه دابا، الدنيا خاويه. ايوا. نمشي نحمل العومه ويكون بنادم. وهذا القفطان شكون اللي خيطولك؟ خيطو ليا واحد السيده. فيه اللون في راه عندي واحد شكل. ابيض بحال هذا خو، هو ابيض الابيض. ولكن واسع وعريض والكمايم عراض، ماشي عبارك. اش بغيتي؟ هو على عريض، ياك ما تحابيني باقا مرهوشه. وعريض عليك، شوف جنابو كي عراض. انا ما تنحملش، قلت لك الحاجات تكون ضيقه، خاصك تعرفي. الشرويط الشرويط. نضرب على الشرام تتبان لك، وكره تتبان ليا سميتها. اش تتبان لك؟ شنو عيب؟ اشنو عيب؟ ايوا راه خاصو يكون قدك، هذا كبير عليك. انا لا كبير عليا، راه عباري كرام. ها اش كبير عليا؟ ها اش بغيتي؟ ها انا ملي تنمشي نفصل تنقول هذاك دير ليا ضيق. لا اختي، لا ما كانتش الحاجة قلت لي عريضة وما تبان. وتزيدها بالطابليه من الفوق. ايوا الطابليه داير عليها الفيلم، الطابليه انا نديرها واخا نكون ما عرفت فين. عندك تخرجي قدام الباب بحال هكا. وما انا ما نخرج قدام الباب بحال هكا. لا. مال اللي ما عجبتوش نفقصو. لا، ما كاين ما نتفقسي هنا. ولا وعلاش انا ما نخرجش بحال هكا؟ انا غنخرج نضرب الورق. لا، ما تضربي حتى ورق، عقلس وزقع. نخرج نمشي بعدا نكمل نحيد عليا، بغا نجفف نوض. ويلي بغا نجفف. لا اختي ما تجفيش. يلا يلا يكرم، بغا نجفف. ما تجفيش. نو صباح السرور، صباح الخير، صباح الياسمين. شوفوا شنو وصلني من قليمي. هادو صراحة demandيتهم من الشعيبيه. هي انا غنوريكم اش دير. هادي crème anti-lumière ديال قليمي، هي اللي خرجت جديدة دابا، ضد الاشعة ديال التليفون، ديال الطابليت، ديال ال PC، الاشعة الزرقاء، المهم ضد الاشعة. وشوفوا امي اشنو كدير، شوفوا امي اشنو كدير، لاصقه في التليفون. نعستي؟ نتفرج في هذا. شفتوا لاصقه في التليفون نهار كامل، الاشعة ضاربه ليها في وجهها النهار كامل، وخرج هذا الكريم قلت هو اللي غيليق ليها. الغزالات ديالي اش ديروا؟ شوفوا جوليا مع لابوبو، هانتوما شرات ليها الحوايج. وريني نشوف الحوايج اش شريتي ليها. Capybara, Hai und Hello Kitty. وريني نشوف لابوبو هذه ديالك، وريني نشوفها اسميتها. Didi. جيتزي. Mama, kannst du هذه راه شرينا ليها وحده من دوك اللي بحال original. Mama, also guck mal zu. يا. Den Labubu, den ganz großen, kostet ganz viel einfach. Ja. Die kostet irgendwie 10, 100 Euro. 100 اورو. يا. يا بغات قالت لك ديك لابوبو الكبيرة، قالت لك ولكن راه غالية. المهم بغاتها في عيد ميلادها، غادي نشريوها لها. كبيره، دايرة شي 200 ولا ما عرفت 300 اورو. كبيره، كاين عيد ميلادها ماشي مشكل نشريوها لها. دابا عندها شي 9 لابوبو من هاد الصغيورين. Ich habe mein Ohrring. تنشريو من تيك توك شوب. سمعني الشعيبيه، لابوبو ب 300 اورو تكحل عليا، تقول لي 60000 ريال فلوس ما سطي حاجه، الله يعطيك الدل. Die gefällt mir, die sind so. تشبع فيا سبان. ايوا ضروري نفرحوها، موعدينا دابا تنهددوها ملي تدير شي بساله ولا شي حاجه، تنقول لها لا لا ما زقيتيش ما غنشريهاش ليك، وتترجع للور. لقيت ليها الدقه، قلت لها لا ما قريتيش مزيان، ملي ما تبغيش دير التمارين تنقول لها راه ما غنشريهاش لك، تديرهم. ايوا هادشي باش ما عرفتش مال كوكوطي تتصفر عندك طردك. ناري. الغزالات ديالي اللي سولوني على الكريمة ديال الصباح، لاش تصلحها اكرام، واش بحال l'écran solaire؟ هادي مكونسونطري اكثر على اللي تيخدم قدام ال PC واللي تيبقى مقابل التليفون والاشعه ديال التليفون، ولكن l'écran solaire راه تديريها بالنهار بنهارك ضروري. انا هي اللي دايرة اليوم، ما تندير حتى حاجة اخرى، تندير السيروم رقم 8 والسيروم رقم 9 الصباح وعشيه، لحقاش ما عنديش الكحوليه، راكم شفتوا وجهي حتى بلا فلتر، ما عنديش الكحوليه بتاتا، دايرة بالعين. والسيروم رقم 8 و l'écran solaire ضروري منها، ضروري، واخا تكون الشتا، واخا يكون تبروري، واخا تكون الثلج، تندير l'écran solaire، هي اللي تتخلي لك وجهك. لحقاش هاد l'écran solaire اللي تندير راكم عارفين ديال قليمي، راها anti-taches وتتعالج les taches في نفس الوقت. ضروري البنات ديروها، ضروري، واخا الجو يبان لكم ما كايناش الشمس، ما ديروش fond de teint وتخرجوا به، ديروا l'écran solaire من التحت ضروري. و l'écran solaire البنات ديال قليمي فيها ثلاثة المواد مهمه، فيها البنتافيتين اللي تيفتح لينا اللون وتيحيد لينا البقع على كانوا، وتي prévenir لينا البقع باش ما يجيوش، تيحمينا من ان البقع ما يجيوش. المهم زوينه، هي اللي دايرة وهي اللي تندير، ما كاينش شي نهار تيدوز بلا ما نديرها. تنوض مع الصباح، تنغسل سنيناتي، تندير السيرومات 8 و 9، تندير l'écran solaire من الفوق، ولا شي مرات ما تنديرش 8، تندير غير 9 في الدائرة المحيطة بالعين وتندير l'écran solaire. هي كت hydrater، كدير كلشي. اللي عندها تكتب لي في التعليقات كيفاش جاتها، واش باقا تديرها ولا ما كنتيش كديريها. ديريها ديريها ديريها، واخا فات الصيف ديريها، واخا ما تكون الشمس ديريها. نعس. انتي اللي خارجه علينا، كنت بغا نطلع، كون خليتيني طلعت ما غنعيش. مالك شعيبيه؟ خسر ليا. خاصك ال moral. نوض نوض. قلت لك بلا ما تصلحي، تبقاي حاضيه على المصلوح. لا، كون طلعت ما غنعش، العياذ بالله. دابا نعست وتنادم معاك الحال. خسر ليا، واه كون بقيت ما خلاونيش نعس، التليفون طن طن. ايوا معليش معليش. يلا نوض. يلا نوض. يلا. الشعيبيه محيحه، مالها؟ هاد الليمونه فرعاتني. فنعسات وندمات، قالت لك ندمت حتى نعست. واه. علاش؟ صبحة داير الجو النيت ديال مريض ديال الشتا وسميتو. ايوا دابا راه خرجت الشميشه. ايوا خرجت الشميشه دابا. ايوا الشميشه شي اللي خرجت. خرجتي عليا. مالي انا قلت لك اجي يا نعس. ماما، اجي يا ماما، نديرو هاد الفيلم نديرو حتى مشيت انا جلست. وانا متبعة واحد المسلسل وانتي مالك؟ داك المسلسل اللي كنت متبعة ملي كنت عتقتك. ياك؟ عرفتي هاد الحلقة اللي حيدتي 119. وراه واصل 285. 119. انا راه تفرجت ليه في الحلقة الاخيره، غير دابا الحلقة الاخيره. ندوزو به الوقت. عمري ما شفت وحده مفرجه في الاخر وما فرجتش من الاول. لا، الاخيرة باش نعرف داكشي كيفاش غيسالي. ايوا امي. عبد الله. عبد الله معوضه. ايوا هاد الشتيوه يا البنات ما كرهتها تجي للمغرب، واحد الشتيوه عامية تتصب، عرفتي السطل حطيتو في الزربه عمر، سبحان الله العلي العظيم على الشتيوه كي دايره. تبنطي فيا بحال بغيت نطلع فوق الخشبه. ها ها. مالك امي مالك؟ وهادشي هذا التخربيق، هذاك الشيء جر من هنا هنا بحال انا غادية. ايوا تنصوبوك. غندوز في الدوزان. شي معايا، بغيت نشري واحد السروال. منين من هذا؟ من هذاك الحانوت اللي السراولي ولاو تيطيحوا، لا ما درتش لهم الصمطه تيطيحوا. ايوا. امك تلبسهم. ويلي بغات تلبسي تجي. نلبسهم من تحت جلابه، من تحت كسوه هنا. على ما السراولي بغا يجيو قدك، انا عندي داك ال carrosserie اللي عندك بالسلامه. عندي وكي دايرة فاتحه، ولاباس عليك اختي؟ هاتي عندك تقولي نسيتك انا اختي، انا فاتحة السمع ليا من هنا تنقول لك واحد كي دايرة اختي، لاباس عليك هانيه، كي داير عزيز؟ حنان، الهام، محمد، كلشي سلم عليك. ياك هانيه؟ لاباس عليك؟ وتهلا ليا في راسك الزين. مالك امي، مالك؟ هذا اللي شريتي، هذا ال caillasse. اويلي على caillasse، داك راه عاد تقاوت. تقاوت، خاصك شحمه. لا، ما خاصاني. لا، هادشي خايب، هذا خايب. ولا البنات Lebkuchen على مزيناتهم شريتهم من عند والله ال Bäckerei. خايبين، آه. Lebkuchen ديال المانيا في عاد تقاوت اللوز. راه كنت درت لكم واحد المرة وصفه ديالهم في يوتيوب انا ومنار، واعرين. فيهم ممكن دير فيهم حتى التمر، فيهم les ingrédients ديالهم، فيهم غير تقاوت. انا ماشي فيهم المارسيبان اللي هو العجينة ديال اللوز. ها الخبز. فيهم، ربي مفتفت، ها ها. غتوريكم الخبز الشعيبي. شوف، ها شوف كي داير الخبز عندهم، ما يقولوا فيه. الالمان واعرين في الخبز. الخبز فيه الخميره البلديه. اه، مالك؟ شفت واحد الدريه صغيره. شوف، دبر التليفون يتخشى في فمك. عادي. صار والله تمعفونين على تقليدي. علاش حنا ولادنا ما تيديروهاش؟ ويلي ويلي ويلي. ويلي. ويلي حي. ويلي. نقطع لمو يدو. ويلي. والله العظيم خشات يدها هنا وهي تاكلها، جاتك بنينه مالحه. واليوم شنو اليوم؟ اليوم عيد ميلاد منار. بغيت نقول ليها الله يدخلو عليك بالصحة والسلامة وداكشي اللي كتمناي وطولة العمر ان شاء الله والصحيحه ليك ولوليداتك. عيد ميلاد سعيد منار اختي، بكل ما تتمنيه. وراك تعرفي تسني، انا كاع ما نقدر نسني لك البرا من القريب. لا اختي، خصني ندير هذا الصدفات باش ما يطيروش. الشا العربي خويا الشا. علاش مالهم؟ تيتململوا؟ لا. ما يطيروش امي، راه مخيطين مزيان. لا لا لا، ما تقوليش ليا، ما توريش ليا، نعاودو. راهم لاصقين. لا، واخا لاصقين، ها. الا درتهم راسي ما غاديش يطيروا. ما كنت بغيت توري الصدف. اش بغا يطيرهم؟ كان باك الله يرحمو تيخدم الفيستات، تنديرو ليهم، تنغلفو ليهم من التوبة سميتو، نغلفو ليهم ولا نغلفهم هكا قاعدة قاعده. غنوض نعاودهم كاملين هاد قلت لك هو اللي عندهم الصدفات من هنا. ها واش خايف؟ فاتك الحال ولا باقي خاطرك خاسر؟ باش خاطري خاسر؟ مالي؟ ايوا قلتي تنوض خاسرة ملي تنعس. واه نعست، ماشي بقيت نعس، نعست. كاينه شي وحده تنعس قبل مع 11 ديال النهار. واش انا قلت لك نعس؟ مالي انا ما نعس. وتي تي تي هي الهيس الريح، والله العظيم هاد الهيس الريح، هاد الهيس الريح. لالا نعاود لك عليه واحد القصه. كان بكري الحرث ومشيت ندي لعمو امي مسكين الله يرحمه، تيحرثني لتحت طريق المزاره. يو مشيت لالا، عطاوني الغدا ندي ليه الغدا. هبطت بحال غادي عند خوالي لتحت ليه. ايوا مشيت لالا غادية هنا هنا، انا نصيبو الحرام مع عند واحد اللون بحال هكا بحال. شنو هو هذا؟ واحد الفرخ كبير قدو قداش، راه جاي ال bébé، سميتو الهيس الريح. قربي لي بحال هكا بحال هكا، تقولي غنشدو وتيهرب ويزيد. حطيت شلاله، حطيت شلاله فيها الغدا، دوك الشلالات ديال القصب، هنا نشدو، هنا نشدو، هنا نشدو، هنا. انت اش بغيتي ديري بيه؟ ايوا انت دايرة العقل ديال الصغر، داكشي اللي قال لي راسي. قال لك راسك شد الفرخ؟ قال لي شدي. لا هو فرخ راه كبير، قال فرخ. نسر. داير بحال الفصاله ديال النسر، ولكن سميتو الهيس الريح. ايوا هنا نشدو، هنا نشدو، زيد تعرفي ملي جيت ندور الشلاله بعدا فين خليتها؟ خليتها بعيدة. عاد رجعت ما لحقت ليه الغدا. تبرد. حتى شي العصر تقرب يقطع هو البهيم يجي. هذا باش لحقت ليه انا سميتو الغدا. وما عطاتكش امك سلخه؟ ما كانتش امي عايشه تضربكم؟ تضرب شي شوية الطروكه. لا لا، ما تضربش، با هو اللي كان تيضرب جدي الله يرحمه. الغزالات ديالي، اش كديروا؟ الشعيبيه دارت لينا واحد ماشي شلاضه، عصير، حكات خيزو بالحكاكه، ماشي في ال Moulinex، بالحكاكه حكاتو وعصرات عليه المندارين ودارت فيه القرفه وشوية ديال السنيده، وما نعاودش ليكم على مذاق كي داير. راه كلت ومازال غنكمل. المهم غير درت شوية سميتو مع بغيت ندير راني ال training. درت شوية الماسكارا. الشفيرات راه بداو تينوضوا شوية شويه، غير شوية بداو تينوضوا. عرفتوا دوك الرموش الاصطناعيه خلاو ليا شفاري، ما خلاو ليا حتى شفار مع خو، خلاوهم خلاوهم خلاوهم. عرفتوا بحال شوية ديال الشفار بداو تينبتوا من جديد. هما راه كانوا عيني قرعين ما فيهم حتى زغبه. قول لي راه باقيين قرعين. اكرام شعيبيه، بدلتي القميص؟ ايوا صافي، راه البرد. صافي تصورنا. البرد. صافي، بان في الكاميرا. البرد البرد، واحد شوية وما جاتش. اش دايرة تما؟ باربا، ايوا. ايوا. هانيه الامور؟ ايوا. وهاد الكسوة جاتك زوينه. عرفتي اللي داروا لي البنات عليك؟ قالوا لي ديما تتعايريها، ديما تتقلي منها. تنعايرك انا؟ ماشي. انا تنعايرك البنات اختي؟ اللي عزيزه عليهم من القلب. تيدافعوا عليك، عندك جيش صحيح. الشعيبيه محاميه صحاح عندك، قالك انا معدية عليك. واش شتي بنيتي؟ شي معيور معيور معيور. Wann كان عندي امي عجبك الكولون؟ لا، بغيتي على كولون. انتم اليوم لابسه لبسه sportive. شتي اللون ما عمري ما شفتو هكاك، عجبتني. لا لا، راه قديم. كنت نقلب في واحد المجوره وانا نلقى هاد الليغين. شحال هذا شريتو من كابا من طاليان، شحال هذا. هو تريكو، غير تريكو قصير، خاص تتبان الكرش. ما جانيش، ما كاينش فين غنبينو الكرش. شوفوا الكرش قداش. غنلبسو تريكو حتى هنا تخرج لينا الكرش بحال هكا، يعني تا علاقه. المهم انا رقاقيق شوية بركه. انتم الغزالات ديالي، يا سلام يا سلام، خزو محكوك، المندارين. ما عندناش الليمون، درنا على المندارين. جبت المندارين قبيله، كان حتى الليمون صراحة وما شريتوش. لا، ما درتش الليمون اللي جبتي. اش درتي؟ كان في الثلاجة درتو. ليمونات؟ ليمونات. ولا مندارينات؟ ليمون. ليمون قديم اذا. والله ما قديم، كل بغات تاكلي حتى الليمون فيه القديم. ما تشوفش مسطي ولا مالك؟ الشعيبيه. الله يعطيك العافيه. ما تسعافيش، راه كلت انا. ها راه لهنا. ما تسعافينيش. ما نعرفش راه بنتي. ما تسعافنيش اختي، تاكل من مورايا. ناكل. وراه كاع ساحو في ريوقي. ما عندك ريوق، خليهم. ويلا مو تاكلي مورايا. ناكل. بعدا. لا تعافينيش عاد، وانا ما نعافش. انا ما تنعافكش، ناكل من موراك. قلت لي. Da, deine Waffen. Ich kann die alle خزو انا لا ما كانش بحال هكا بالحكاكه ما يعجبنيش. ايوا راه خاصو الحكاكه. الحكاكه والليمون بالعصاره. والقرفه وشوية الخل. ما درتيش فيه الخل؟ الليمون ما درتش الخل. ضروري شوية الخل، تيحيد واحد شويه، تعطي واحد المذاق زوين. ما درتش سميتو وتشمت. راه عندي خل التفاح، كان عليا ندير شويه. انا عزيز عليا بحال كل فكوس هو بالحكاكه. فقوس مع الزعتر. والخل. الزعتر والخل تيجي رائع، وكاين ما كاينش الفقوس هنا. تنحماق عليه. هذاك الفقوس ديال المغرب، داك اللي بحال لاوي شويه. ايوا الفكوس. ايوا هذاك ما كاينش، كاين هذاك الفقوس الاخر، داك الخيار. وراه عندكم نتوما الفكوس. لا، ما عندناش، هذاك خيار هذاك. هو مشرط وخيار. لا، ماشي فقوس هذاك، هذاك خيار امي. تا هو تندير به ديك الشلاضه اللي مقطعه رقيق، تجي زوينه. هذيك. شعيبيه، زيرتيني امي. ايوا جبتي واحد شويه، راك خفيفه. انا خفيفه؟ ايوا خفيفة في شي هضره، ما سميتو لا. انا خفيفه؟ ما خفيفاش، ماشي ديك الخفة ديال سميتو، فمك. فمي تيحرقني، علاش؟ فمك تيسبقك. علاش؟ شي راه بحالك بحال شي وليد صغير عنده 4 سنين. ايوا الحمد لله انني باقا فيا الطفوله. نقص جمع طوي. نقصتي قالت لك. ايوا راه نقص، راه دونات، راه ولات تعرف تهضر بالعربيه، دونات. عقيربه. الله الا عقرب الريح ديك ديال الساتور ديال ملي كانت البوله في الليل ولا كانت الصيف، تيخرجوا دوك العقيربات الصفرات غادي هازه شويويلي هي هادي. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبرت عليكم، اليوم ما درت لكم حتى story. كلشي مزيان، كلشي بخير، نتمنى تكونوا بصحة جيدة وتكون الاحوال مزيانه. الشتا ما سحاتش الشتا، ما نقولش لكم واحد الجو غير ديال النعاس، وحق الله العظيم واحد الجو، الشتا الشتا والورق تيطيح، تتبان لك تماره اللي تابعك ديال جميع الوراق الاوراق الاوراق. دابا جيت نجيب جوليا وغندي معاها حتى صاحبتها، لحقاش عيطات عليا مو صاحبتها، قالت لي واش ممكن توصلي بنتي؟ قلت لها ما كاين حتى مشكل. ايوا من بعد نمشي نشري شي تخربيق خاص ما ندير العشاء وشي تخربيقات ونمشيو عند الشعيبيه. هذا ما نعاود لكم، داكشي اللي على بالكم راه تحقق اخيرا اخيرا. والله الا بغيت نهضر، ولكن دابا اللي شاف story من la famille وداكشي غادي يدوروا فيا دوره خايبه، يقولوا لي ما تسكتيش. بغيت نعاود لكم، يقولوا لي غتسكتي تتكملي وكمل كلشي وعاد باش هضري. والله العظيم فيا واحد الدودة تقول لي دوي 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 دوي. ايوا واش غنديرو؟ اي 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 اي، ولكن بعد واحد الانتظار طويل. المهم جوج حوايج، حاجة راه كنت معاوداها لكم، وحتى حاجة اخرى نيت كنت معاوداها لكم، حاجة واحدة اخرى حتى هي كنت اتشنيها لكم واحد شويه، معاوده لكم عليها شي شويه. ايوا راهم بجوج تحققوا. بيناش عليا الفرحه، بيناش عليا الفرحه. شعيبيه ولباس. لاباس وليدات. تصاوبي نتي بالقهوه؟ نصوبو لك قهوة، قاعدين اش نديرو؟ نخزرو شكاوي. ايوا مشيت لصقات ليا على ديك الكرتونه. وسير من الطيران ديالك، كون شديتيها دقفتيها ديتيها وجدتيها راه غتشري كرتونه، ما ديتينيش. والله كون ديتيني لا شريتها. لا بقاو داعسوا في السوبر ماركت. تعمر دارك تعبت، هادشي اللي عندك الدراري. راه تدير لي الشوهه. سير شو راه تي هي شوها براسك، لا ما ديرها لك. Darfst du nicht? Hey, du darfst die nicht aufmachen alles. Ich darf nicht. Ich will mit dem Spiel. Das ist nicht in Ordnung, was du machst. Das musst du Jeden Tag musst du Eine. Eine aufmachen. Aber ich bin zu gespannt. Io ti ho chiesto di Marina, non ti ho chiesto. Ma non ti chiami Marina, ti chiami No, Ikra. Marina, Marina è qua. Ma non la conosco io Marina, io conosco solo Ikra. انتو انا وياكم بينهم يجي الشاب بلال نمشي يدير déclaration، نغني واحد شوية مع الشاب نصرو. تارارا تارارا. شكون يعزل هاد الاغاني ديال الراي قديمه، كتفكرها في الرومانسيه. ويدوروا علينا الشاب بلال، الشاب بلال تيشوي، الشاب بلال ديال بالعاني مشى باش يغني ندير الخير ويدوروا علينا. الشاب بلال شوي اللحم مزيان. ناري ناري، بغيت تقوم ليا كرش. Cosa fai? Il bevo غايبي لو bevo tempo. Come si chiama? غايبي غايبي، سميتو هذا سميتو. Come si chiama? Eh? Come si chiama? So let's go. او الغزالات ديالي، خليونا من الشعيبيه وحكاياتها، اجيو نديرو روتين. وعندكم 35% ك promotion بالنسبة لكريمات اكرام بلانوفا كوزميتيكس. غادي ندير الروتين اللي كندير ديما، اللي هو اللي بلعاب الحلزون، ب la gamme لعاب الحلزون anti-âge، وفي نفس الوقت مفتحة للبقع اللي تتكون داكنه في الوجه، كتوحد لينا اللون ديال البشره، وفي نفس الوقت anti-âge، غنية بالالاستين، الكولاجين، ال allantoïne، غنية باحماض ديال الفواكه. المهم غادي نبداو باول حاجة بال gel face cleanser، هذا رقم 0 البنات. هذا عبارة على gel face cleanser بحبيبات رمليه، انا نوريكم بحبيبات رمليه بركانيه، واحد الحبيبات رقيقه ت peeling لينا الوجه، حبيبات رقيقه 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 كدير لينا peeling للوجه. غادي ن peeling وجهي ونرجع معاكم. ضروري كديري بحال هكا في وجهك وكتبداي ت peeling وجهك بشوية بشويه، زوين تي hydrater مزيان، كيخلي الوجه رطب رطب رطب، ما تي irriter ش la peau، لحقاش فيه نسبه كبيرة ديال لعاب الحلزون، فيه نسبه كبيرة. هاد ال gel face cleanser البنات ممكن تستخدموه حتى الاستعمال اليومي ديالكم، ممكن تستعملوه. هذا الرقم 0 تيخلي la peau رطبه رطبه، واحد الرطوبيه ما نقولش لكم، وما تتخليهاش ديك الاحساس بالجفاف من مورا الغسيل بالصابون، تيخلي la peau رطبه رطبه رطبه. ما نعاودش لكم على الرطوبيه، تتحسي في la peau ديالك، تحسي بواحد الرطوبيه. نتوما راه دايرة معكم لا فلتر لا حتى حاجه، تنصور بالكاميرا العادية، تنقولها لكم ديما، ملي تيكون الفلتر راكم تتشوفوا وجهي تيضعاف، ملي ما تيكونش الفلتر راه وجهي. تيعراض. المهم هاد ال gel face cleanser البنات رائع جدا للاستخدامات ديالكم، من الغسيل ديال الميك اب، الغسيل ديال الوجه اليومي، زوين زوين بزاف، تيخلي la peau hydratée مزيان وماشي ناشفة وماشي ديك النشوفيه اللي تتكون من مورا les gels. هذا جربوا غادي يعجبكم، انا متاكده، واللي تتشري راه تتعاود. سمعوني مزيان، من مورا الغسيل ديال الوجه، ملي كنغسلوا الوجه من السيبو اللي كاين ولا من الدسم اللي كاين من الميك اب، انا كنت دايرة غير l'écran solaire اليوم، صافي هي اللي كندير في الصباح، راكم عارفين. تنقدر ندير تحت منها السيروم رقم 8. كندوزو لل toner. toner انا عندي لكم toner رقم 4 بحمض اللاكتيك وحمض الجليكوليك واحماض ديال الفواكه. tonique رائع البنات، رائع جدا، تيفتح البشرة وفي نفس الوقت astringent، تي astringer لينا les pores اللي تيكونوا هنايا واسعين، المسامات اللي تتكون واسعه. تنديروا شوية في القطن، تيعادل لينا حمض ال pH ديال la peau ديالنا، حمض ال pH تيكون متعادل هكذا، تكون la peau متوازنة ومستعده انها تستقبل اي كريم ولا سيروم ولا اي حاجة درنا عليها، تتكون عاطينا l'effet احسن، لان la peau تتكون مطونيفيه مزيان. هاد tonique رقم 4 نعطيكم، انا نقول لكم في story الجاي. هاد ال tonique انا اتحدى اي بنت شراته واستعملاته صباح وعشية لمدة 2 ديال السيمانات، لا ما بانش لك الفرق في la peau ديالك وما بانش لك la peau ديالك صفات ولات فيها واحد la brillance، واحد اللمعة في la peau ديالك، لا ما بانش لك هادشي رجعي ليا ال tonique نرجع لك فلوسك. اكثر من هادشي ما يمكنش ليا ندير معاك. والله العظيم البنات الا tonique مصنوع من القلب الخالص، مصايب مزيان، tonique رائع، تيفتح اللون، فيه احماض ديال الفواكه، فيه لعاب الحلزون بنسبة كبيره، فيه حمض لاكتيك، فيه حمض glycolique. Tonique رائع la peau، تي astringer لينا les pores، ما تيبقاوش les pores dilatés، ما تيبقاوش دوك المسامات، دوك التقيبات اللي في الوجه ما تيبقاوش dilatés، تيتجمعوا بالاحماض اللي فيه. جربوه وردوا عليا الخبار. ودابا غندوزو للمنطقة الدائرة المحيطة بالعين. الا كانت عندك هذه الدائرة المحيطة بالعين كحلة فيها الكحوليه، كانت عندك فيها تجاعيد رقاق بحرا بادين، des rides بحرا بادين، تنقول لك بحرا بادين لحقاش كانوا محفورين ما يطلعهم لك لا السيروم ديال بيلا نوفا كوزميتيكس لا سيروم اخر. كوني على يقين خاصك تحقني ديك الساعه، خاصك ديري filler، خاصك ديري بوتوكس، خاصك ديري بزاف ديال الحوايج. هذا التجاعيد اللي تتكون بحرا باديه، تجاعيد الرقيقة اللي تتكون بحرا باديانه والكحوليه اللي تتكون دايرة بالعين، رائع جدا جدا. غتحسوا بواحد التوزويز بسيط مني بحرا تبداو تستعملوه، غتحسوا بواحد التوزويز تحت عينيكم. هذوك راه الاحماض ديال الفواكه اللي تيديروا الدور ديالهم بتنشيط الدورة الدمويه. غير الايامات الاولى غير تعتاد عليه البشرة ديالك، ما تتبقى تحرقك حتى حاجه، ما تبقى تحسي لا بتوزويز لا والو. رائع البنات هذا السيروم رقم 9، هذا رقم 9، الدائرة المحيطة بالعين والدائره المحيطة بالفم. وحنا باش ن prévenir و اصلا ان التجاعيد يبداو، بداو معايا بالسيروم رقم 9. ولا عندكم الكحوليه البنات، الكحوليه بالاحماض اللي فيه تيحيد الكحوليه اللي تتكون دايرة بالعين، داك lo sguardo faticoso اللي تيكون، داك lo sguardo، داك الشوفه العيانه اللي تتكون دايرة بالعين، ديك الشوفه كحلة، ديك effet panda، تيحيد مع هذا السيروم هذا. جربوه البنات، جربوه جربوه. رقم 9 راه بودره اللؤلؤ وحمض الهيلورونيك وبومبا ديال les vitamines، booster ديال les vitamines، فيه حمض الهيلورونيك، بودره اللؤلؤ واحماض ديال الفواكه اللي تتفتح لينا اللون، ولكن مدروسة للجلد الرقيق اللي تحت العين، وتي astringer تا les poches. الا كانت عندك تحت العين منفوخ، بدوك الاحماض اللي فيه تي astringer لينا مزيان مزيان هاد البلاصه، ودوك les poches تيبداو يتفشوا. جربوه جربوه وردوا عليا الخبار، انا متاكدة غادي يعطيكم نتيجة وغادي يعجبكم. ودابا غندوزو للسيروم رقم 8. السيروم رقم 8 ديال اش البنات؟ ديال التجاعيد وديال الطبايع في نفس الوقت، فيه بزاف ديال les vitamines، غني غني. دخلوا، انا راه تنخلي l'INCI مكتوب، l'INCI ديال اي produit مكتوب عندي في ال site. دخلوا، لما كنتوش كتفهموا اللغة ديال l'INCI ديروا ليه copier coller، ديروا ليه coller في جوجل وترجموا l'INCI وشوفوا شحال فيه ديال الفيتامينات. هذا رقم 8 بحمض الهيلورونيك و vitamine C وباحماض اللي تتفتح لينا اللون ديال la peau ديالنا. رقم 8 كنديروها البنات للوجه، زوين البنات، زوين بزاف، تيعطي نتيجه. المهم البنات اللي مجربين produit اتي راه عارفين علاش نهضر، اللي شرات راه تتعاود تشري. عندي الحمد لله clientèle ولا. واحد العدد ديال الكليانات اللي تيشريو تيعاودوا يشريو، ديما تيعاودوا يشريو من عندي. رقم 8 راه زوينة البنات للبقع والتجاعيد في نفس الوقت، تضربي عصفورين بحجر واحد. كتشربوا البشرة بسرعة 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 بسرعه، وراكم عارفين السيروم كيدخل la peau عشرات المرات اكثر من الكريم، ولكن واخا هكاك خاصنا ضروري crème de nuit يكون riche، يكون غني، يدير لنا كحاجز في الليل. Crème de nuit يكون riche riche. Ja, bitte raus, raus, raus. حتى تنبغي ندير ستوريات انا عاد تيبان لهم يجيو عندي. المهم crème de nuit كما قلت لكم يكون riche، وانا عندي ال crème de nuit رقم 7 اللي غني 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 ب les vitamines، تيدير لنا بحال واحد الماسك على الوجه، بحال دايرة ماسك تتنوضي وجهك رطب. هو هذا ال crème de nuit رقم 7 البنات. هذا كنديروه كاخر مرحله، كاخر مرحله. شوفوا شحال ثقيل، شوفوا شحال ثقيل، شوفوا شحال تيبقى غير شوية منه كديريه ومفتح للبشره وفي نفس الوقت ضد التجاعيد، ثقيل على la peau بحال صافي. هذا تيبقى اخر مرحلة تديريها في وجهك، تيتيدراطا لك la peau ديالك مزيان مزيان، تيتيدراطا لك la peau مزيان بحال دايرة ماسك على وجهك، تيصبح لك وجهك رطب رطب رطب. هذا راه éclaircissant و anti-rides في نفس الوقت، وكذلك تيصلح la peau اللي تتكون sensible و la peau اللي تتكون sèche، la peau اللي تتكون ناشفة و sensible. هذا راه زوين بزاف crème de nuit. انا نعطيكم خلاصه بسرعه. عندكم ال gel face cleanser رقم 0 تغسلوا به وجهكم حتى يوميا راه زوين، واللي خداتو راه تتعاود تاخذو. عندكم ال tonique رقم 4 باش طونيفيو، ضروري ال tonique، ضروري البنات ال tonique. وعندكم les gioiellini ديال la marque رقم 8 ورقم 9. رقم 9 للدائره المحيطة بالعين والدائره المحيطة بالفم، ورقم 8 la peau. هادو تيفتحوا لنا اللون و anti-rides في نفس الوقت، رائعين. بودره اللؤلؤ، حمض الهيلورونيك، احماض ديال الفواكه. بوست قراو لين شي، قراو لين شي، دخلوا لل site وعافاكم قراو شحال فيهم ديال les vitamines. وصافي كنختموا ختامها مسك بهاد ال crème de nuit رقم 7، راه زوين البنات، راه زوين بزاف. كاخر مرحلة كنديروها للوجه. كريماتي كلها مصادق عليها من وزارة الصحة، كريماتي كلها البنات كلها طبيعية 100%، made in Italy. مصوبة هاد la gamme اللي وريتكم كأول مكون ال snail اللي هو لعاب الحلزون cultivé biologiquement، يعني داك الحلزون راعي biologiquement، كيستخرجوا منه اللعاب وكيعاودوا يطلقوه يرعى biologiquement، وتيعاود تاني يستخرجوا يهزوه ويعاودوا يستخرجوا منه اللعاب وتيديروه في هاد les crèmes كاول مكون، ومصاوبين في مختبر ايطالي 100% طبيعيه، ما فيها حتى شي مواد كيماويه، ما تنحفظوش بالبارابين، ما تنديروش الزيوت السيليكونيه، ما تنديروش الزيوت البارافينيه، كلها برودويات مصادق عليها البنات في المانيا وفي الطاليان وكذلك حتى في السعودية مصادق عليها. اللي بغات تشري مرحبا، ما تنساوش code promo اكرام. شحال زوين تجلسي يكون عندك وقيت. جوليا كتفرج في الرسوم، الشعيبيه نعسات، ليفيو باقي ما جاب رايان من la salle، وصلتو la salle ومازال ما جابوش، المهم غيجيو دابا. وجلست كنتفرج في الارشيف ديال 2018، 2019، 2020، وحطيت لكم هاد الستوريات، ويا سلام يا سلام كنت مصنقعه والله تا ايام، وحق الله العظيم. ملي كنتفرج في الارشيف بحال هكا تترجع تبغي تخرج ليا ديك الطاقة اللي كانت، ولكن ما تتبغيش تخرج كامله، تخرج منها شويه، تنتحمس تنقول خاصك ترجعي اكرام، صافي داز عليك بزاف الاكتئاب، المرض، la manie، خاصك ترجعي توقفي على رجليك مزيان كيف ما كنتي. كنت بحال النحيله، كنت ما كنزكاش، كنت ما كنعياش، استراليا مالي عيبيه زيرتيني امي. واش جبتي واحد شويه؟ راك خفيفه. انا خفيفه. ايوا خفيفة في شي هضره ما سميتو لا. انا خفيفه. ما خفيفاش، ماشي ديك الخفة ديال سميتو، فمك. فمي تيحرقني. علاش؟ فمك تيسبقك. علاش؟ انت راه بحالك بحال شي وليد صغير عنده 4 سنين. ايوا الحمد لله انني باقا فيا الطفوله. نقص جمع طوي. نقصتي قالت لك. ايوا راه نقص، راه دونات، راه ولات تعرف تهضر بالعربيه، دونات. عقيربه. الله الا عقرب الريح ديك ديال الساتور ديال ملي كانت البوله في الليل، كانت الصيف تيخرجوا دوك العقيربات الصفرات غادي هازه شويويليه هادي. بلا ما تصلح الشعيبيه، الشعيبيه كفات ليا هذيك ال rideau. فخورة. الخاميه. نصلحها. كانت تتجرجر مع الارض. المهم بنات، بغيت نهضر لكم على l'écran solaire ديال Gleimy. L'écran solaire ديال Gleimy، شوفوا معايا كيفاش كت absorba في la peau بسرعه. شوفوا معايا كيفاش كتشربها البشرة بواحد السرعه، ما نقولش لكم كيفاش كتشربها البشره. زوينة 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 هاد l'écran solaire، استعملوها البنات، واخا كاين البرد، واخا كاين الشتا. تنهضر مع البنات اللي في خارج المغرب، والبنات ديال خارج المغرب جايبه لكم promotion ديال ناقص 20% فقط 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 للبنات ديال خارج المغرب. وعندكم الا شريتو مع l'écran solaire عندكم مع الصابون ديال العسل فابور، لا الناس ديال المغرب ولا الناس ديال خارج المغرب، عندكم الصابون ديال العسل فابور. تبعوا معايا ستوريات، غنشرح لكم شنو فيها وعلاش بالضبط هاد ال crème solaire خاصها تكون عندكم. المهم بنات، هاد ال crème solaire اشنو فيه؟ علاش نقول لكم بالضبط؟ هذا ديال Gleimy écran solaire SPF 50+، يعني total ديال ال maximum ديال الحماية من اشعه الفوق البنفسجيه، من الاشعة ديال الشمس. الاشعة راه تتكون البنات واخا تتكون الضبابه. شوفوا شوفوا هاد la partie اللي دهنت، شوفوا هاد la partie اللي مشربه فيها l'écran solaire قبل. عرفتي قبيلة على الصاد ديال الفران، والله تشوي لي وجهي. يشوي لك وجهك اه. وهاد الفران عندك، لا اله الا الله. شوفوا، ضروري l'écran solaire، ضروري البنات، ضروري تستعملوها يوميا لا بغيتو تحافظوا على la peau ديالكم. وفيها ثلاثة المكونات رئيسية ومهمة اللي هي ال Pentavitine، حمض الهيالورونيك و vitamine C. هادو ثلاثة المكونات. تحلوا الفران بعدوا وجوهكم. بالخصوص البنات اللي تيخدموا في كوزينه، تيخدموا في ال restaurant، ضروري خاصكم l'écran solaire. ويبعد. الغزالات ديالي، سمعوني مزيان، فيه vitamine C وفيه حمض الهيالورونيك وفيه ال Pentavitine. Vitamine C واحد الفيتامين مهم جدا في الكريمات، في التناول ديالنا. لكن كنشربوا الكولاجين خاص يكون معاه vitamine C، كنا كنشربوا الحديد خاص يكون معاه vitamine C. كذلك ملي كنديروا l'écran solaire ديالنا، لا كان فيها vitamine C، هو راه anti-taches، تي hydrater 24 ساعة وتعطيك l'éclat للوجه. وديك l'éclat تجي من داك vitamine C اللي فيه، تيعطيك واحد l'éclat للوجه، تيعطيك واحد الاشراقه la peau ديالك، تيفتح لك la peau، كيصفي لك البشره. هذا هو اللي هاد l'écran solaire ديال Gleimy، هذا الشيء هو اللي كيدير. وحمض الهيالورونيك كيحميك من شيخوخة البشره. علاش؟ لحقاش كيرطب البشرة بعمق، ما كيخليهاش تبقى جافه، بالخصوص للبنات اللي عندهم la peau sèche و sensible في نفس الوقت، يعني ناشفة وحساسه. فيه ال Pentavitine البنات. ال Pentavitine هي واحد المادة مستخرجه من نباتات واعشاب طبيعية اللي كتحمي لينا la peau من ان يجيو ليها البقع، وإلا كانوا البقع كتحيدهم. يعني هذه ماشي غير écran solaire، هذه écran solaire وعلاج للبشره في نفس الوقت. كيعالج لك البشرة من البقع وكيعالج لك la peau من ان ما يجيوش ليها البقع، وترطيب عميق جدا، hydratante. ممكن ديري غير تغسلي وجهك و tonifier وديري l'écran solaire ديالك وعندك la peau ديالك محمية 24 ساعة محميه. ملي تكون الشمس مقلقله راه خاصكم تعاودوها واحد جوج ثلاثة المرات في النهار، ضروري البنات، ضروري. L'écran solaire ما تنقزوهاش، مرحلة مهمه، ما تنقزوهاش في النهار ديالكم، ضروري ديروها. والزوين فيها انها invisible، ما تتبانش في la peau ديالك. هانتوما شوفوا، راه هي اللي دايرة هاد البلاصه، راه دهنتها معاكم، ما كتبانش، invisible. ما تتخليش ديك la scia bianca، ما كتخليش لك وجهك فيه ديك la scia bianca، ما فيها لا لون لا حتى حاجه، وكت absorba، كتشربها البشرة بالزربه، ما كتحيريش معاها وما كتزيدش la peau، ما كتخرجش الحبوب. علاش ما كتخرجش الحبوب؟ علاش؟ لحقاش ما فيهاش الزيوت السيليكونيه اللي تتكون في اغلب les écrans solaires. اغلب les écrans solaires تتكون فيهم dimethicone، تيكون فيهم زيوت سيليكونيه. البنات ضروري تعرفوا هاد القضية هذه. هذه ما فيه وما محفظاش بالبارابين، ما كاينش تحفيظ بالبارابين نهائيا. البارابين هي واحد المادة تيحفظوا بها باش يبقى l'écran solaire 24 شهر وما فوق ذلك، وتدير حساسيات في الجلد. هذا راه ما فيش ابدا البارابين. اعتمدوها البنات في الاستعمال ديالكم اليومي. ممكن ديريها تحت الميك اب، لكن انت كاع غادي ديري fond de teint باش ت hydrater، تستعمليها ك primer تحت الميك اب. وعاد ديري ال fond de teint ديالك. هكا غتكوني محافظة مزيان على وجهك. ممكن تستعمليها في الاستعمال ديالك اليومي، ديريها وديري concealer وشوية ديال ال blush وهانتي ماكيتي، هانتي ساليتي. هي اصلا ملي تتبداي تستعمليها تتبدا تصفي لك la peau ديالك، la peau ديالك تتصفى. انتم راه محيده الفلتر البنات، راه محيده معكم الفلتر، راه وجهي تيبان كيف ما هو في الحقيقة ديالو. المهم، اش بغيت نقول لكم تاني عليها؟ عندكم معاها savon ديال العسل gratuit، غادي يجيكم معاها ملي غتشريوها. زوين الصابون ديالهم، زوين. كي جاكم الصابون ديال العسل؟ زوين. هي تتغسل به امي، لحقاش امي ما عندهاش مع دوك les gels وتبقى تبرك، تتغسل غير بالصابون. انا تنغسل بال gel face cleanser رقم 0، امي كتغسل بالصابون ديال قليمي، داك ديال العسل زوين، ما فيه ما ينوض يجيبو نوريه لكم. صابون عادي ما. هاد الكريم هادي ملي كديري على وجهك راها مضادة للاكسده، antioxydant، بال vitamine C اللي فيها، بال Pentavitine اللي فيها، بحمض الهيلورونيك اللي فيها، شي حاجة اللي efficace، شي حاجة اللي زوينه. انا نبغي اي بنت باغا تحافظ على شباب البشرة ديالها، لا من التجاعيد ولا من les taches، تاخد قليمي. البنات ديال خارج المغرب، نعاود نقولها، عندكم 20% ديال التخفيض بال code promo اكرام 20، فقط الناس خارج المغرب. الناس ديال المغرب راه déjà الثمن عندكم مناسب. ومن طبيعة الحال بغيت نهضر لكم حتى على هذا الكريم هذا اللي بحرا وصلني، هذا ديال la lumière bleue، يعني الناس اللي كتكون معرضه للاشعه ديال الكمبيوتر، الاشعة ديال التلفازه، الاشعة ديال التليفون. هذا crème hydratante، crème تي hydrater la peau وكيحميكم من الاشعه. شوفوا كيفاش داير، ريحته زوينه. المهم هذا شريناه ولا دومونديناه، فيه ال Pentavitine كذلك وفيه ال aloe vera bio، فيه ال aloe vera biologique. هذا الكريم هذا كما قلت لكم anti lumière bleue، بحال خرجاتو قليمي، انا بحال توصلت به غير اليوم. غادي نبقى نعطيه الشعيبيه hydrater به، لحقاش شي hydrater و anti-taches في نفس الوقت، وكيحميك من الاشعة الزرقاء هذا البنات. المهم نرجعوا لل crème solaire. كما قلت لكم 20% ديال التخفيض، ال code promo اكرام 20، غتحيد لكم 20% من الثمن ديالو الاصلي وغتجيكم معاه savon. لاخر مرة غتكون هاد ال promotion ديال الصافون، اخر مرة غتكون، غتجيك معاه savon ديال العسل الطبيعي، ما فيه لا بارفان لا والو، زوينة الصافون ديالهم.